The first game، اول لعبه اللي هي سهلة جدا، اسرع وحده بتقشر الرمان كله، هذه الرمانه ولا حبه تضل بالقشر وما يضل ولا شيء ابيض في مع الرمان، يعني مش clean clean. وبس احكي يلا نبدا، 1 2 جو. يلا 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 يلا. نشوف مين بده يفوز. هذا الابيض من وسخوا الدنيا، انا قلت ولا حبه تطلع رمان برا، بس يلا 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 النتيجة المهم عشان ناكل. يلا يلا يلا. والله it stains in your clothes, so be careful. يلا. لا هذا ناقص، هذا ناقص. لا انا والله انا ليش نظيف. هون صح، وهون في لسه، فاتوقع انه الفايز ام عمر.